السلام عليكم. صراحة ما كنتش باغي ندير أي فيديو في هذا الموضوع اللي كنعيشوه هذه الأيام، ولكن كتوقع بعض الأمور المستفزة اللي من الواجب للإنسان أنه يعطي رأيه فيها وينبه لها. قبل ما نمشي لهذه الأمور المستفزة، بغيت نقول الله يرحم الوالدين لكل مغربي، صغير كبير، لاباس عليه فقير، قاري ما قاريش، اللي دار مجهود كبير أو لا بسيط باش يجمع مساعدات ويعاون خوتو المنكوبين. وشكرا بزاف للناس اللي تكلفوا، خلاو خداميهم وخلاو شغلاتهم وخلاو عائلتهم ومشاو لعين المكان باش يديروا يد الله مع خوتهم المنكوبين. هادو هما الاغلبية لحسن الحظ، ولكن كاينه واحد الاقليه، هاد الاقلية اللي بانت في الساعات الاخيرة واللي كتشوه بكلامها وبسطورياتها وبسلوكاتها، كتشوه هاد المجهود الخرافي المبهر اللي كديروا الاغلبية باش تعاون المنكوبين في هاد المحنة. هاد الاقلية بغيت نقول لهم، هذوك المناطق المنكوبه الناس عندها الحرمة ديالها، ما كنتصرفوش فيها بحال الا خارجين في pique-nique، ما كنتصرفوش فيها بحال الا خارجين نتساراو، ما نتصرفوش فيها بحال الا غاديين للعرس، ما كنتصرفوش فيها بحال الا غاديين لشي بلاصة كنفوجو كنضحكو كنديرو ستوريات لتوثيق التاريخ. هادشي عيب وعار، وماشي من الاخلاق ديال الانسانية، وماشي من الاخلاق ديال المغاربة. ملي كنمشيو لدار العزو كنلبسو حوايج العزو، ملي كنمشيو لدار العزو كنتكلموا بالكلام اللي يليق بالبلاصه ديال العزو، وملي كنمشيو للدار ديال العزو كنتصرفوا التصرفات ديال المكان فيه الحرمة ديال الموت. حشومه بعض الامور اللي للاسف قلت كديرها فئة قليله، ولكن بكثرة ال partage بكثرة التداول خفت لانها تغطي على المجهود الملحمي الخرافي اللي داروه المغاربة الصادقين. هذيك البلاصة فيها الموتى، فيها المنكوبين، فيها دراري ايتام، فيها عيالات فقدوا رجالهم، فيها رجال فقدوا عيالاتهم، فيها عائلات كلها ماتت. فبالتالي كاين الحرمة كيفاش كنتعامل، كاين واحد المساحة، المسحة الحزن، كاين النكبة، كاين الحرقة. اذا الله يرحم الوالدين، حشومه نردو ديك البلاصة بحال الا خارجين نتساراو، بحال الا خارجين نفوجو، بحال الا خارجين نبدلو الجو. وتما ماشي حديقة اعوض الله، هذاك كما قلت ماشي بازار كنمشيو نتقداو منه. هذيك بلاصة عندها الحرمة ديالها، اللي ما قدرش يحترمها، اللي ما قدرش يكون في الاجواء وفي النفسية اللي كتليق بها ما يمشيش. واللي بغى يعاون راه كاين طرق اخرى يعاون. الله يجازيكم بالخير. وناس اخرين اللي كيعرف راسو بانه في شي ديال الكبت وعنده ميول غريبة يمشي يتعالج ويخطي عليه ولاد عباد الله، ويخطي عليه اليتامى، ويخطي عليه المنكوبين. وهذه رسالة ونداء الى النيابة العامة والى الجمعيات الحقوقية والى كل المؤسسات الوطنية اللي المفروض انها تدافع وتحمي الطفولة. دوركم تحمي وليدات المغاربة اللي كيتعرضوا للتشهير وكيتعرضوا لبعض السلوكات غير المقبولة. دوركم، واجبكم. الله يرحم الوالدين، وقفوا علينا هذا الشيء، خليوا الجو للمغاربة الصادقين اللي مخبيين، اللي كيتصدقوا كاع ما كيبانوا، اللي كيديروا الخير وكاع ما كيبانوا، اللي كيعتقوا الارواح وكاع ما كيبانوا، وحتى الا بانوا كيبانوا بصورة مشرفة تليق بالاجواء الحزينة اللي كاينه في البلاصة. نعاود نقولها، ماشي حديقة، ماشي بازار، ماشي قيصرية. ما غاديش موروكو مول ديروا لنا تما في les stories اللي كيشوهوا وكيحقروا وكيهينوا الكرامة ديال دوك المغاربة. هذوك ماشي قروده، هذوك عباد الله، هذوك ماشي قروده، هذوك مغاربة بحالنا بحالهم. الالطاف الالهية خلتهم على قيد الحياة، ولكن فقدوا الاقارب ديالهم. كان ممكن انا ولا انت ولا الاخر او الاخر او الاخر هو اللي غادي يكون تما ويتالم. تبغي اللي يجي يصور لك ولدك بديك الطريقة المهينه، تبغي اللي يجي يصور لك والديك بديك الطريقة المهينه، تبغي اللي يجيب نص بسكوي ويدير ستوريات باش يدخل في الادسنس ويدخل في اليوتيوب. حشومه هذا الشيء، غير مقبول هذا الشيء، هذا كيضر في الخاطر هذا الشيء هذا. خليو الصادقين يخدموا، خليو الصادقين يخدموا، خليو الصادقين يخدموا. اللهم اني قد بلغت، اللهم فاشهد، والله يرحم الناس اللي توفاو، والله يشافي الناس اللي تعتقوا، والله يشافي حتى دوك الناس اللي كيديروا هاد السلوكات بحال هكا. والله يهدينا جميعا. السلام عليكم.